الاتوال في ثالث مشوار في رادس، من أجل أن يؤكد الانتصار في ملعب رادس في مواجهة كبيرة أمام سيد البلد الفريق السوداني الهلال، اللي يحاول أن يسترجع الثقة ويستعيد أيام التألق والذكريات الجميلة على مستوى هذه البطولة. يحاول استنساخ جيل 2007 اللي وصل للسيمي فاينل، جيل ذهبي كان فيه اسماء كبيرة بقيادة البرنس هيثم مصطفى، كان أيضا جودوين كيليتشي ومعهم المدرب البرازيلي ريكاردو. ولكن ذلك الجيل توقف أمام الجيل الخالد للتوال، جيل قابه الشرميطي وبقية المجموعة لما تمكن من التأهل على الهلال وحقق اللقب في النهائي على الأهلي المصري القاهري. إذا النجم الساحلي والهلال السوداني في مواجهة من جديد بين الفريقين على المستوى الأفريقي. دخول الفريقين أرضية الميدان، فريق النجم الساحلي يتصدر فرق مجموعته ب6 نقاط، حقق الفوز في لقاءين على الاهلي المصري 1-0 هدف الشيخاوي، وانتصر في زيمبابوي على بلاتينيوم 3-0. فيما هلال سيد البلد ب3 نقاط، ندية كبيرة عوادنا النجم على ذلك وكذلك سيد البلد. للاتوال رضوان الفالحي، ولكن في اللقاء في سوسة تمكن فريق النجم الساحلي من تحقيق الانتصار على احدى بطاقتي هذه المجموعه. محاوله لكشريد المرور والدفاع، ترجع كره سودانيه، ترجع السودانيه بانطلاقه لابو عقله، ابو عقله خسرها، يسترجع كره فريق النجم الساحلي، واجد كشريده يلعب كره في العمق، محاوله تونسيه في مناطق الهلال، بوغطاس خنشوش، عمر شمل يسبب، والحارس جمال يرد كرة الشمل ويحولها للركنية للمرة الثانية، يختار التصويب عمر تلعب كرة داخل منطقة جزاء الهلال راسية، والحارس جمال مسات محاولة قائمة، الكرة تصطدم بحارس مرمى الهلال. هل سنشاهد الأهداف في الشوط الثاني؟ الشوط أول 45 دقيقة أولى الأهداف كانت غايبة. يسترجع كرة فريق النجم الساحلي في مناطق الهلال، كرة عند اللاعب حازم الحاج حسن يمرر، ترجع كرة من الدفاع السوداني، النجم الساحلي يبدا الهجوم، كرة تلعب من جانب مرتضى، يرجع كرة العربي، مرتضى بالكعب، تصل كرة عند كريم العربي، ياسين شيخاوي يوقع الكرة في مناطق السودانيين، ترجع من دفاعات الهلال، يستلم كرة ناصر بن الشغيل، يلعب كرة في مناطق الاتوال، هذه انطلاقة سريعة للفريق السوداني، يحاول الشعلة، وليد يتدخل والكرة خارج الميدان. مباريات 4 سابقة في سوسة، الاتوال كان دائما يرتدي ثوب البطل، فهل يواصل ارتداء هذا الثوب في رادس؟ كرة من بوخنشوش في اليمين عند كيشريدا، ينطلق الان وجدي مع عبد اللطيف، هذا مرتضى فنيات كبيرة، مرتضى بن وناس، كرة خطيرة ولكن الدفاع السوداني، ترجع كرة سودانية، استلام الجانب الشعلة، الوان نقلات سريعة، الفريق السوداني في التحول السريع، ولكن كرة طالت في راس بالعربي، ممكن دفع بيها على حساب مدافع، ولو ان الهلال خطير في هذه اللحظات، كرة سودانية ممكن باش يمرر التسديد والهدف للفريق السوداني، تصويبة السودانية وصل يجيب الجول في ملعب رادس، اسبقية للفريق السوداني، اي تصويبة هذه، اي كرة من خارج المنطقة، الطرفار يمنع التقدم لسيد البلد. الهلال خطط في الشوط الثاني للوصول لمرمى الاتوال، والطرفار سببها من خارج المنطقة، كرة طفار في زاوية صعبة وبعيد عن الكرير، والهلال يفجر المفاجأة في رادس، يتقدم الزور السوداني على حساب الاتوال 1-0. أسبقية السودانية لم تكن في الحسبان، 1-0 أسبقية للهلال للموج الأزرق. كرة تفاجأ الاتوال، لأول مرة تهتز شباك الاتوال في دور المجموعات.
ياب المساكني يدفع بيه من جانب كاريتو. كرة عند الشيخاوي، محاولة مرور من مرتبى. الجمهور يطالب بالخطأ. الكرة ترجع السودانية، يسترجع كرة فريق الهلال. تمرير عند بيشا، بيشا يمرر. ترجع كرة عند فريق النجم الساحلي. كرة من مرتبى، عمر شمل، عرضية خطيرة والدفاع السوداني يستلم كرة بوخنشوش. بوخنشوش شيخة، كرة في اليمين عند كيشريدا. كيشريدا داخل المنطقة، فرصة خطيرة والدفاع. شوش كيشريدا في اليمين، يلعب كرة عرضية كيشريدا في منطقة الهلال. عمار شمل، سقوط عمار. يرجع الوراء، استلام من كريم العريبي. العريبي عند مرتضى بن وناس. مرتضى مازال محافظ الكرة. كريم العريبي، كريم ترجع كرة الوراء. بوخنشوش يموه، نقل الكرة في اليسار عند مرتضى يحاول مرور. بن وناس يمر، يكسب خطأ ضايع رئيس الإطوال. تدخل كان سيتولى تنفيذ اللاعب التونسي بوخنشوش. كرة داخل منطقة جزاء الهلال والدفاع السوداني حابر بوعقلة. تمرير السليم محمد، يتدخل كيشريدا. هذه المحاولة التونسية، النجم الهشوم. كرة خطيرة ورأسية بعيدة، يضيع حاسم الحاج حسن. كرة الحاج حسن لضربة مرمى. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.